السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير. غادي نكملوا لي سيري ديال لي زيكزيرسيس ديالنا ديال الاناليز. دائما في الديفلوبمون ليميتي غادي نشوفوا لي فورم ديال 1 سير 1 بليس اكس بليس اكس او كاري باغ اكزومبل. هاد لي فورم كيفاش غادي نديروا الديفلوبمون ليميتي ديالهم. غادي نشوفوا الديفلوبمون ليميتي ديال طونجونت اكس. ما غاديش نديروا ديك الديفيزيون ديال سينيس اكس على كوسينيس اكس سويفون لي بويسونس كرواسون. ما غاديش نديروا ديك الديفيزيون اوكليديان. غادي نشوفوا واحد الطريقه اخرى باش غادي نلقاو ديفلوبمون ليميتي ديال طونجونت اكس، واحد الطريقه اللي هي سامبل. الوغ غادي نبداو بهاد لا فونكسيون الاولى ديالنا ديال اف دو اكس ايتيغال 1 سير 1 بليس اكس بليس اكس او كاري. ديما فاش كتشوف هاد لا فورم ممكن تحولها ل 1 سير 1 بليس او. مفهوم؟ تيل كو او هي اكس بليس اكس او كاري. اي هي اكس بليس اكس او كاري سو كي امبليك اي دو زيرو هي زيرو. لو كونديسيون ديالنا تحقق. il suffit اننا نحطو مثلا اف دو اكس هي 1 سير 1 بليس اكس، ونحطو واحد لا فونكسيون اللي هي جي دو اكس كتساوي اكس بليس اكس او كاري. هاد لا فونكسيون ديالنا 1 سير 1 بليس اكس بليس اكس او كاري شناهي؟ كتعطينا هي هاد اف غونج، يعني اف دو جي دو اكس. مفهوم؟ تيلكو الكونديسيون ديالنا محقق. الكونديسيون دائما هاد جي دو زيرو il faut qu'elle soit égale à 0. Alors, 1 plus 1 plus g de x, g de 0 est égal à 0. Alors, 1 sur 1 plus x, le développement limité باينة. Alors, le développement limité de g de x هو هذا ديجا راه مديفلوبي، غادي نعوضو. Alors, سي سامبل. غادي نبداو 1 سير 1 شنو هو؟ نعتبر دابا باش ما نخربقوكمش واحد الكتر هذا. هاد لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس اللي هي 1 سير 1 بليس اكس بليس اكس او كاري، هي نعتبروها اف دو اكس هي واحد اش رونجي دو اكس. تيلكو اش دو اكس هي 1 سير 1 بليس اكس، و جي دو اكس تيغالا اكس بليس اكس او كاري. تيلكو الكونديسيون ديالنا، الكونديسيون هو شنو هو جي دو زيرو سوا تيغال ا زيرو. راه ديجا فيريفي. غادي نجبدو الديفلوبمون ليميتي ديال 1 سير 1 بليس اكس شنو هو؟ كنعرفو الان ديال 1 بليس اكس الديفلوبمون ليميتي ديالها، يعني بلا ما سي با لابيل باش نحفظ الديفلوبمون ليميتي، نحفظ غير ديال الان ديال 1 بليس اكس. الان ديال 1 بليس اكس شحال كتساوي اكس موان اكس او كاري سيغ دو بليس اكس أس 3 على 3 موان اكس أس 4 على 4 بليس اكس أس 5 على 5. باغ اكزومبل نشوفو طلوطة 5. غادي نديرو الديريفي ديال الان دو 1 بليس اكس. الديريفي ديالها هو 1 سير 1 بليس اكس اللي كنقلب عليه انا. 1 على 1 بليس اكس هو الديريفي ديال الان ديال 1 بليس اكس. يصيفي اننا نديريفيو هادي هي 1 ناقص اكس بليس اكس او كاري موان اكس أس 3 بليس اكس أس 4. مفهوم؟ هي الان ديال 1 بليس اكس عندنا زعما 1 سيغ 1 بليس اكس هي قلنا شحال كتساوي 1 موان اكس بليس اكس او كاري موان اكس أس 3 بليس اكس أس 4. وعندنا لا فونكسيون جي دو اكس ديالنا هي شحال اللي ديجا شفنا؟ هي اكس بليس اكس او كاري. اكس بليس اكس او كاري. يصيفي انا نعوضو هادي هنايا باش نلقاو 1 سيغ 1 بليس اكس بليس اكس او كاري. يصيفي انا نعوضو هاد اكس او كاري هنايا، يعني غادي نديرو 1 موان اكس بليس اكس او كاري. حنا هادي عوضنا هنا بليس اكس بليس اكس او كاري، نعوضو هنا او كاري موان اكس بليس اكس او كاري الكل أس 3 بليس اكس بليس اكس او كاري الكل أس 4. غادي نشوفو لو تيغم اللي موصلش اكس أس 4. غادي شحال كتساوي هادي؟ كتساوي هنا اكس او كاري بليس جوج اكس فوا اكس او كاري يعني اكس أس 3 بليس اكس او كاري او كاري هي اكس أس 4. هادي شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا اكس أس 3 بليس 3 اكس فوا اكس او كاري يعني 3 اكس أس 3 بليس 3 اكس فوا اكس أس 4 يعني اكس أس 5
بليس إكس أس ستة ما عندنا ما نديرو بها، يعني هادي ما عندنا ما نديرو بها لو تيرم. إكس أس ربعة هي إكس أس كاطخ. ألوغ هادشي لي عندنا أون فان دو كونط غادي نديرو واحد الجمع هي أن موان إكس بليس إكس أو كاري موان يعني موان هنا حيت موان موان بليس إكس au carré plus 2x os 3 plus x os 4 moins x os 3 moins 3x os 3 moins 3x os 5 بعدا ما نديرو بها plus x os 4. الوغ شحال غيبقى ليا؟ الوغ عفوا هنا عند فاش كتكون عندنا a plus b os 3 a plus b os 3 شحال كتعطينا a os 3 plus 3a au carré b بليس 3 a b au carré بليس b أس 3. عندنا a ديالنا هو شحال؟ هو x a هو x و b هو x au carré. الوغ a أس 3 هنا هي x أس 3 هي هادي a au carré هنا يعني x au carré فوا b فوا x au carré يعني x أس 4 هنا x أس 4. الوغ بليس 3 x أس 4 فين هي موان يعني موان 3 x أس 4 هنا. الوغ شنو غيبقى لينا؟ تبقى لينا 1 moins x au carré plus x au carré مشات 2x أس 3 moins x أس 3 يعني plus x أس 3 x أس 4 plus x أس 4 يعني 2x أس 4 moins 3 x أس 4 يعني moins x أس 4. الوغ هادي هي الديفلوبمون ليميتي ديال هاد لا فونكسيون ديالنا 1 plus x au carré هي 1 moins x plus x أس 3 moins x أس 4 زائد غنديرو واحد بوتي طون ندير x أس 4. هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون الاولى ديالنا. الوغ دابا غادي نمشيو للديفلوبمون ليميتي ديال الطونجونت. الوغ الديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون ديالنا ديال الطونجونت راه كنعرفو ان الطونجونت اكس هي شحال؟ هي سينيس دو اكس على كوسينيس دو اكس. الوغ قلت لكم بلا ما نحتاجو اننا نديرو ديفيزيون ايكلوديان ديال سينيس اكس على كوسينيس اكس سويفو لي بويسونس كرواسون، غادي نشوفو واحد الطريقه اخرى. غادي نشوفو هي الطونجونت اكس ديالنا هي شنو؟ هي سينيس اكس ياك فوا ان سير كوسينيس اكس. يعني هادي فونكسيون غادي نشوفو البرودوي ديال دو فونكسيون. الوغ كوسينيس اكس كما كتعرفو كاملين شنو هو الديفلوبمون ليميتي هي 1 موان اكس او كاري سير 2 بليس اكس أس 4 سير 24. الوغ 1 سير كوسينيس اكس هي شنو هي 1 سير 1 موان اكس او كاري سير 2 بليس اكس أس 4 على 24. الوغ الا شفتو بغينا حنا دابا الديفلوبمون ليميتي ديال هاد 1 سير كوسينيس اكس مفهوم؟ الديفلوبمون ليميتي ديال هاد لا فونكسيون ديال 1 سير كوسينيس اكس يعني كما كتشوفو ممكن نكتبوها على شكل واحد لا فونكسيون ديال 1 موان جي دو اكس. هادي واحد لا فونكسيون 1 موان جي دو اكس تيلكو هاد جي دو اكس شناهي هي موان اكس او كاري سير 2 بليس اكس أس 4 على 24. طونكو لا كونديسيون ديالنا محققة. كونديسيون جي دو زيرو هي شحال؟ الكونديسيون ديالنا اي فيريفي. الوغ il suffit اننا نعرفو 1 سير 1 موان اكس الديفلوبمون ليميتي ديالها شحال كتساوي. حنا عارفين ديال 1 سير 1 بليس اكس، عارفين على 1 سير 1 بليس اكس ديجا جبناها قبيله شحال كتساوي هي 1 موان اكس بليس اكس او كاري موان اكس أس 3 بليس اكس أس 4. الوغ 1 سير 1 موان اكس il suffit اننا نعوضو اكس بموان اكس يعني 1 بليس اكس او كاري بليس اكس أس 3 بليس اكس أس 4. الوغ هي هادي هي 1 موان اكس. الوغ il suffit اننا هاد اكس غنعوضوها بجي دو اكس. جي دو اكس هي هاد اكس او كاري بليس اكس أس 4. الوغ شنو غادي نلقى؟ الوغ غادي نديرو 1 بليس غادي نطونطيو لا شونس تا الاكس أس 5 غادي نمشيو تا لوردر دو 5. 1 بليس اكس شناهي اكس؟ اكس ديالنا هي اكس موان اكس او كاري موان اكس او كاري سير 2 بليس اكس أس 4 على 24 بليس اكس او كاري يعني هادي كامله او كاري موان اكس او كاري سير 2 بليس اكس أس 4 على 24 تو او كاري. لوردر 3 لوردر 4 ما عندنا ما نديرو به حيت غدير هذا اوردر 3 غادي طيح في لوردر 6 ما عندنا ما نديرو به. حنا عندنا لوردر 5. الو 1 موان اكس او كاري سير 2
مو بليس إكس أس 4 على 24. ألوغ هادي أو كاري شنو كتعطينا؟ كتعطينا هاد لو تيغم الأولاني هو اللي عندنا فيه أهمية، يعني بليس إكس أس 4 على 4. ألوغ شنو كنلقاو؟ كنلقاو أن موان إكس أو كاري سيغ دو، غنضربو هنا في 6 وغادي نضربو هنا في 6. 6 في 4 هي 24، 6 غنضربو هنا في 6 يعني نورمالمون كيما كتشوفو هنا راه موان إكس أو كاري سي هدا. ألوغ جيتو إكس ديال مكتساويش هاد موان إكس أو كاري كتساوي بليس وكتساوي موان هنايا، حيت أن سيغ أن موان جي دو إكس. ألوغ جي دو إكس تكون بليس موان. ألوغ سمحوليا بليس هنايا و الموان هنايا. ألوغ بليس هنايا و الموان هنايا، دونك ميتغيرش هنا غتبقى إكس أس 4 سي 4. ألوغ موان إكس غتبقى بليس إكس أو كاري سي هدا موان إكس أس 4. 6 في 4 يعني 6 يعني 6 هنايا، 6 موان زان يعني هي 5 إكس أس 4 سير 24. ألوغ هادي هي لا فونكسيون ديالنا أن سير كوسينيس إكس. نزيدو ليها واحد بليس بوتيتو ديال إكس نديرو أس 4. ألوغ دابا سينيس إكس ديالنا دابا لقينا أن سير كوسينيس إكس، وغادي نجبدو دابا سينيس إكس ديالنا اللي هي إكس موان إكس أس 3 سيغ 6 بليس إكس أس 5 على 120. ألوغ طونجونت إكس ديالنا هي غادي نضربو هاد السينيس مضروبة في أن سير كوسينيس. ألوغ شحال كتساوي هاد إكس موان إكس أس 3 سيغ 6 بليس إكس أس 5 على 120. غادي نضربوها في هاد أن سير كوسينيس اللي هي أن بليس إكس أو كاري سيغ 2 بليس 5 إكس أس 4 سير 24. ألوغ غادي ناخدو تا لوغدغ دو 5. ألوغ إكس بليس إكس أس 3 سير 2 بليس 5 إكس أس 5 سير 24 موان إكس أس 3 سير 6 موان إكس أس 5 سير 12. إكس أس 3 إكس أس 4 مكايناش، عادي إكس أس 5 بليس إكس أس 5 على 120. ألوغ شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا إكس إكس أس 3 إكس أس 3 يعني غنعملو بستة، يعني 6 3 موان زان يعني 2 على 6 يعني 1 سير 3 يعني بليس إكس أس 3 سير 3. ألوغ بليس هنا إكس أس 5 في هادي إكس أس 5 إكس أس 5. ألوغ 124 و 12 120 غادي نديرو 120 هو القاسم المشترك الأصغر. 5 شحال 24 في شحال فاش ضربناها في 5. ألوغ نضربو في 5 في 5 يعني 25 ناقص 12 شحال فاش ضربناها 10. غادي نضربو هادي في 10 موان 10 هادي ضربناها في 1 يعني بليس 1 إكس أس 5. ألوغ 25 ناقص 10 يعني 26 ناقص 10 يعني 16 على 120 و 16 على 120 شحال كتساوي؟ كتساوي هادي 8 فوا 2 هادي 8 فوا 15. ألوغ كتساوي 2 سير 15. مفهوم؟ ألوغ غيتبقى ليا اون فان دو كونط طونجون دو إكس est égal à x بليس x أس 3 على 3 بليس 2 على 15 x أس 5. ألوغ هادي هي بليس ان بوتيتو دو x أس 5. ألوغ هادي هي الديفلوبمون ليميتي درناه بهاد الطريقة الأخرى، يعني بلا ما نديرو ديك الديفيزيون يوكليديان سويفون لو بويسونس كروسونت.